اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم جيتكم بتحضيرات رمضان، إن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير، إن شاء الله يا ربي أرحم موتانا. جيتكم ب recette سهلة اللي هي أوراق الملسوقة. نحن في رمضان نستعملوا برشا أوراق ملسوقة في تونس، قلت خليني نهبط لكم ال recette، واحد يعمل حاجة نظيفة في الدار. متنساوش تجربوا ال recette، تحطوا لي like والاشتراك في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. نبداو بطريقة التحضير. هنا خذيت كاس فرينة، عليه كاس سميد أرطب، مغرفتين زيت نباتي، ومغرفة صغيرة ملح. نبدأ بطريقة التحضير. حطيت الكاس سميد، نزيد عليه كاس فرينة، ونحط رشة الملح، ونزيدو زوز مغارف زيت نباتي. توا نحط الماء، ماء دافي يكون ماهوش بارد، ونخلط. الماء تحطه حسب التقريب نص لتر، نص لتر ماء. توا باش نحطه في الخلاط باش كاليبول كان فما كعابر ولا حاجة يتنحى. خلطهم هكاك درج في الخلاط يتخلطوا. ورجعوا نصبوه في الصحن. تو هنا هاكا الخليط جاك الكريب، لا هو عاقد برشا ولا هو جاري برشا، كالكريب يبدا الخليط. حديدته papier cellophane وخليته باش يرتاح على الاقل ساعة، خليوها ترتاح، قد ما ترتاح قد ما خير. هنا حطيت كاسرونه فيها ماء، وحطيت فوقها القلايه، القلايه تيفال ما تلصقش تكون. تويكا خذيت papier حطيت فيها الزيت، مسحت بها شوية زيت معناها تمسحوا بها، وتو تبداو بالفوشه تبداو تدهنوا. تعملوهاش pâte خشينه برشا، ما تعملوهاش جويده برشا. هنا شاحت ورقة الملسوقه، تحس الاحراف نتاعها شايحه، نبداو نهزو فيها بشوية، نهزوها بشوي بشوي، ونعاودو نفس العملية. ندهنو المقلة بالزيت شوية في البابيي يبدا محطوط، واللي ما ينجمش يبدا فوق تغلبو معناها تبدا سخونة المقلة، ينحي المقلة على جنب معناها من فوق الكاسرونة ويبدا يدهن ومن بعد يراجع باش ما تيبش فيسع فيسع، تبدا شيرة طابت وشيرة مازالت ما دهنتهاش. هنا حضرت، هنا سخونة نهز فيها بشوية قاعد. كان يبدا تويكا تبدا تمسح مثال كي يهبط شوية متاع ملسوقة تفاتف. هنا هاي بشوية نقد فيها باش تريو بالكدا. سهلة ما فيها شي، جربوها برك المرة الأولى المرة الثانية. الكعبة الأولى ما تجيكمش باهية تتقطع، أما من بعديك بشوية كل مرة كعبة ثانية ثالثة تجي بالكدا. واللي مستانس بها من الكعبة الأولى تجي به. هاي الشي حتى باش نهزوه. هنا الملسوقة متاعنا حضرت تبارك الله، طيحت لي بالكدا. كعبتها باهية متوسطة، ماهيش كبيرة برشا وماهيش صغيرة برشا. هنا تنجموا تقسموه 6 6 4 4 قد أفراد العائلة، معناها قداش تستعملوا معناها ورق ملسوقة، وتجبدوا كل مرة تحطهم في ساشيات في ال congélateur وتجبدوا. تنساوش تجربوا ال recette وتكتبوا لي في الكومنتات، وفي فيديو قادم. بسلامة.